كيف تتخلص من الحازوقة؟ الحازوقة أو الفواق هي حالة شائعة تصيب الجميع من وقت لآخر، وتحدث عندما ينقبض الحجاب الحاجز بشكل لا إرادي، مما يؤدي إلى دخول الهواء بسرعة إلى الرئتين وانغلاق الأحبال الصوتية، مسبباً الصوت المميز للحازوقة. على الرغم من أنها ليست ضارة في العادة، إلا أنها قد تكون مزعجة، خاصة إذا استمرت لفترة طويلة. في هذا الفيديو سنتعرف على أسباب الحازوقة وطرق التخلص منها وكيفية الوقاية منها. أسباب الحازوقة: هناك العديد من الأسباب التي قد تؤدي إلى الحازوقة، ومن أبرزها: أولاً، تناول الطعام بسرعة. يؤدي تناول الطعام بسرعة إلى دخول الهواء إلى المعدة، مما قد يسبب تهيج الحجاب الحاجز. ثانياً، تناول كميات كبيرة من الطعام. يؤدي امتلاء المعدة بشكل مفرط إلى الضغط على الحجاب الحاجز، مما يسبب الحازوقة. ثالثاً، شرب المشروبات الغازية. تحتوي المشروبات الغازية على فقاعات هوائية يمكن أن تسبب تمدد المعدة وتهييج الحجاب الحاجز. رابعاً، التغيرات المفاجئة في درجة حرارة المعدة، مثل شرب المشروبات الساخنة ثم الباردة مباشرة. خامساً، التوتر أو الضغط النفسي. يمكن أن تؤدي المشاعر القوية مثل القلق أو التوتر إلى اضطراب في عمل الحجاب الحاجز. سادساً، تناول المشروبات الكحولية. الكحول يمكن أن يؤثر على الأعصاب التي تتحكم في الحجاب الحاجز، مما يسبب الحازوقة. طرق التخلص من الحازوقة: إذا كنت تعاني من الحازوقة، فهناك العديد من الطرق التي يمكن أن تساعدك على التخلص منها بسرعة، ومنها: أولاً، حصر النفس، حبس النفس. خذ نفساً عميقاً واحبسه لبضع ثوان قبل إخراجه ببطء. يساعد ذلك على زيادة مستوى ثاني أكسيد الكربون في الدم، مما قد يساعد في استرخاء الحجاب الحاجز وإيقاف الحازوقة. ثانياً، شرب الماء البارد ببطء. تناول رشفة صغيرة من الماء البارد ببطء، يمكن أن يساعد في تهدئة الحجاب الحاجز وتقليل التشنجات. ثالثاً، الغرغرة بالماء البارد. يمكن أن تساعد الغرغرة بالماء البارد على تحفيز الأعصاب في الحلق، مما قد يوقف الحازوقة. رابعاً، التنفس في كيس ورقي. يساعد التنفس داخل كيس ورقي على زيادة مستوى ثاني أكسيد الكربون في الدم، مما قد يساعد في استرخاء الحجاب الحاجز. خامساً، مص أو مضغ قطعة من الليمون. يعمل الطعم الحمضي لليمون على تحفيز الأعصاب في الفم والحلق، مما قد يساعد في وقف الحازوقة. سادساً، تناول ملعقة صغيرة من السكر. يمكن أن يساعد السكر في تهدئة الأعصاب التي تسبب الحازوقة عند تحفيز منطقة الفم والبلعوم. سابعاً، الضغط على النقاط العصبية. اضغط برفق على منطقة الحجاب الحاجز أسفل القفص الصدري. اضغط على المنطقة بين الحاجبين بلطف. قم بتدليك مؤخرة الرقبة لتحفيز الأعصاب المسؤولة عن الحجاب الحاجز. ثامناً، ممارسة تقنية البلع المتكرر. حاول بلع ريقك بشكل متكرر ومتواصل دون شرب الماء، فهذا يمكن أن يساعد في إعادة ضبط الأعصاب المرتبطة بالحازوقة. تاسعاً، تناول ملعقة صغيرة من العسل أو زبدة الفول السوداني. يعتقد أن الملمس الكثيف للعسل أو زبدة الفول السوداني قد يساعد في تهدئة الأعصاب المتحكمة في الحجاب الحاجز. متى يجب القلق بشأن الحازوقة؟ على الرغم من أن الحازوقة عادة ما تكون غير خطيرة وتختفي من تلقاء نفسها، إلا أن هناك بعض الحالات التي تستدعي استشارة الطبيب، مثل استمرار الحازوقة لأكثر من 42 ساعة، تكرار حدوث الحازوقة بشكل مستمر دون سبب واضح، حدوث الحازوقة مع أعراض أخرى مثل صعوبة البلع، فقدان الوزن غير المبرر، أو آلام في الصدر. إذا كانت الحازوقة ناتجة عن إصابة في الرأس أو عملية جراحية حديثة. الوقاية من الحازوقة: لمنع حدوث الحازوقة يمكن اتباع بعض العادات الصحية، مثل تناول الطعام ببطء ومضغه جيداً، تجنب تناول كميات كبيرة من الطعام دفعة واحدة، تقليل استهلاك المشروبات الغازية والكحولية، تجنب التغيرات المفاجئة في درجة حرارة الأطعمة والمشروبات، تقليل التوتر وممارسة تقنيات الاسترخاء مثل التنفس العميق والتأمل. الحازوقة حالة شائعة وغير ضارة في معظم الحالات، ولكنها قد تكون مزعجة. يمكن التخلص منها باستخدام تقنيات بسيطة مثل حبس النفس، شرب الماء البارد، أو تناول ملعقة صغيرة من السكر. في حال استمرار الحازوقة لفترة طويلة أو تكرارها بشكل غير طبيعي، فمن الأفضل استشارة الطبيب للتأكد من عدم وجود مشكلة صحية كامنة. لو عجبك الفيديو ما تنساش تتفرج على الفيديو ده وكمان الفيديو ده، وما تنساش تعمل سبسكرايب للقناة وادفع على خدمة الجرس علشان يوصلك كل جديدنا.